اكيد هي هاي التناقضات. غسان. نعم. أنا مو ذاك اللي يحبك، أنا واحد مختلف. الله. واعترف لك حبنا غلطة، وغلطة الشاطر بلف. الله. بلف. شو تجاوبني؟ شجاني وأمنت وتأملت كل خير، وش بسرعة الفرح بين على عيوني. زين. سلمتك مشاعر مال 10 سنين، ولا حسبت لحظة يخيبن ظنوني، وما لومك عفتني معاشرك يومين، أنا اللي عاشرتهم عمر عافية. الله الله، حلوة هاي المن. غسان. والله؟ والله. لا لا. والله. كلش حلوة. فعلا صح غسان لسانك. شاعر ويعني شاعر غسان. لا لا فعلا يعني كلمات جميلة. أغلب الأغاني اللي بالبرنامج. كلماته؟ مو أغلب، كلهن. title البرنامج. واغاني اللي بولاية بطيخ هو كلهن يكتب مرات غسان. الجمل مالتي يعني من تقفل عندي الجا له هو يحل اياها. حلو، انا شوي انحاز لمنطقتي، يعني منو بيكم ذواق شعر او يحب الشعر او يسمع؟ كلنا. كلكم. معناته اذا قريت نص الكل راح يجاوبني من ذائقته. متفقين؟ okay. لا، مو ما لازم. في اللي ولو يجي بيت، ولو بيت اكيد كل واحد. اي. إيه، okay. قاعد لها قاعد، لانه اكثر واحد يحب الشعر أنا اموري. كلش أحب الشعر. اكيد. شو نقول؟ نص غنائي. هسه راجع لي وتقول لي تندمت، لا حبيبي ارجوك انسى تاخرت، ارجع منين انت جيت، انا هم غيرك لقيت، ارجع منين انت جيت، انا هم غيرك لقيت، انا مو ذاك الغشيم تعلمت. الله. الله عليك. بزعلنا الناس عرفت لزمة الباب، تريد اليوم تعرف شنو الاسباب، واذا بقصة خصامك انت قانع، اجيك انا اعتذر ما عندي مانع. الله. هاي شبيك قابل تنقص احساس، عمت عين اللي يحبه ما يخ راس. الله. شعر حمد الشمري. تحياتنا لابو بغداد. حبيبي. اي يا غسان. ذمني وظل ذمني وما اقول لك ليش تذمني، ايش عندي وياك؟ اذنين الخالق منطيني مو حتى اسمع هذا وذاك، حتى الكلمة اللي ما تعنيني طب منها تطلع منك. الله. مرتضى الميالي تحياتي. جميل، تحياتنا للمرتضى.